أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم في قناة حرفة الشواء. حاليا الكل قاعد ببيته وطفشان. شو رأيكم نجرب تحضير وجبة صحية تعزز مناعتنا وتساعدنا على مواجهة وباء كورونا؟ وصفة اليوم مو بس صحية، كمان لذيذة وسهلة التحضير ويحبوها أولادكم. تابعوني. مكونات هاي الوصفة هي الأناناس، ومعروف عنه غناؤه بفيتامين سي، واللي بيساعدنا على رفع المناعة ومحاربة الالتهاب الفيروسية والبكتيريا وتقليل عرضة الإصابة بالبرد. المكون الثاني العسل، فيه شفاء للناس ومعروف للجميع، فبالتالي ماني محتاج أحكي عنه. المكون الثالث القرفة، وهي بتدمر الغلاف البروتيني للفيروس، فبتمنع تكاثره ونشاطه. تناول ملعقة أو 2 من القرفة يومياً ممكن يفيد في الوقاية من الأمراض اللي بتسببها الفيروسات. بعد ما حكينا عن فوائد الوصفة، خلونا نحكي عن مقاديرها وطريقة تحضيرها. فإذا لنحضر الوصفة هي، أول شيء بدنا نعمل الصلصة. عنا عصير برتقال طازج، عصير ليمون طازج، عسل، حاولوا دائما يكون أصلي، قرفة، نشا. بعدها بنخلط العناصر هاي مع بعضها، المكونات. وهلا بنقص الأناناس لشرايح تكون قد بعض بهذا الشكل. وهلا نطبخ الصلصة على النار. طبعا انتو فيكم تعملوها على الغاز، بس انا بفضل اعملها على الفحم. اسمي انا شغلت النار ليش ما استفيد منها؟ وبعدين حتى بتعمل ريحة حلوة للصلصة بسبب الفحم. طبعا بنتم نتحرك هيك لين تصير سميكة. هلا بعد ما خلصنا طحن الفلفل هنرشه على الأناناس بهذا الشكل. وطبعا ما تنسوا تعملوا الحركة هي للوشين. وهلا بعد ما خلصنا حط الفلفل على الأناناس، بدنا نحطهم على المشوى ونشويهم من 6 ل 8 دقائق حسب قوة النار. طبعا أنا هستعمل نار تكون وسط. وبهيك تكون انتهت حلقتنا لليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. لا تنسوا تعملوا الاشتراك في القناة وتعملوا لايك للحلقة وترسلوها لمعارفكم وأقربائكم، وإن شاء الله صحة وعافية.